سما، بتعرفي كثير منيح اللي عملناه حتى تجي لهون وتشوفي بيك، لأنه المفروض بكرة ما فيك تجي لا على العزا ولا على الدفن. اللهم اغفر له وارحمه وتجاوز عن سيئاته وزد في حسناته. رحم الله فقيدكم ورحم الله أمواتنا وأمواتكم أجمعين. أنا صرت يتيم يا بيي. أنا وأمي ربينا لوحدنا. كنت وعدي حالها تجي تشوفك، وعدي حالها ترجع تعيش عندك. ما بعرف شو بدي أقول لها. رح تزعل كتير. يلا بدر أسرع، رح توصل عندك.